كمل الهيب بون. بعد ما قلنا اكبر جزء في الهيب بون اللي هو الالياك بارت، هنقول الاسكال بارت. بالرغم ان الاسكال بارت اصغر من الالياك بارت، بس هما بيشاركوا في الاسيتابيلم بجزئين قد بعض. فالابر 2 فيفث من الاسيتابيلم تبع الالياك بارت، واللور بوستيريور 2 فيفث تبع الاسكال بارت. تعالوا نشوف بقى الاسكال بارت اوف ذا هيب بون اللي احنا بنقعد عليه. لما نيجي نقعد بنقعد على الاسكال بارت. طيب الاسكال بارت بنيجي نتكلم عليه في الاول بنقول ليه بادي. الحته دي اسمها بادي، الجزء ده بادي اوف ذا اسكال بارت، والحته الرفيعه دي اسمها اسكال ريمس. يبقى بادي واسكال ايه ريمس. البادي والاسكال ريمس بيشاركوا في الباوندري بتاع الفورامين ده. الفورامين ده تحت عكس الالياك كريست فوق، الفورامين ده هيبقى تحت واسمه اوبتيوريتور فورامين. يبقى هنا هو عندي اسكال بادي وعندي اسكال ايه ريمس. الخط ده بيمثل الفاصل ما بين الاسكال ريمس والانفيرو بيوبيك ريمس. يبقى انا دخلت على عظمه اسمها بيوبيك بون. دلوقتي انا فصلت الاسكال ريمس ده عن الانفيرو بيوبيك ريمس في النص بينهم. اوكي، وفصلت الاسكال من فوق هنا عن الالياك بارت في الحته دي في نص اللور مارجن اوف جريتر سياتيك نوتش. ده اسمه جريتر سياتيك ايه نوتش. هقوله دلوقتي الجريتر سياتيك نوتش. الالياك بارت تشارك في الاسيتابيلم، تاخد جزء كبير من الاسيتابيلم، لكن لا تشارك في الفورامين ده. فالفورامين ده بين الاسكال والبيوبيك بارت. الالياك بارت ملوش دعوه بالاوبتوريتور فورامين. المعلومه الثانيه اللي عايزين نعرفها ان الاسكال بارت بوستيريور. يعني لما امسك الهيب بون كده هيبقى البيوبيك بارت ده هنشوفه في فيديو تاني ده قدام، والاسكال بارت ده هيبقى ايه بوستيريور. يبقى عرفت ان كده انتيريور وكده ايه بوستيريور. ثالث مره نعرف الحكايه دي كان اول مره لما بصينا على الانر سيرفيس اوف ذا الياك بارت، لقيت الالياك فوسا دي تلتين السيرفيس قدام، وبوستيريور الحته الريجولار دي الياك تيبروستي اوريكولار سيرفيس والبري اوريكولار سالكس، كل ده هيبقى ايه هيبقى ناحيه البوستيريور. طيب هنقسم بقى بعد كده الاسكيام الى بادي وريمس. تعالوا نشوف الريمس لانه سهل ونخلص منه. الريمس ده اللي هو الاسكال ريمس كونكتد بالانفيرو بيوبيك ريمس، ويعملوا مع بعض كونجوينت اسكيو بيوبيك ريمس. اسمهم على بعض كونجوينت اسكيو بيوبيك ريمس. الناحيه الثانيه لما احط الهيب بون الثانيه هلاقي هنا سب بيوبيك ارش. السب بيوبيك ارش ده معمول بالاسكيو بيوبيك ريمس يمين وشمال. ده بيبقى في الميل ضيق حوالي 90 درجه، في الفيميل بيبقى اوسع شويه كده. ليه؟ لان في الفيميل البلفس كله على بعضه اوسع من الميل، فالانجل دي بتبقى ضيقه في الميل لكن واسعه في الفيميل. حوالي 60 في الميل و90 في الفيميل. طيب الحاجه الثانيه اللي عايزين نعرفها ان السيرفس ده من الاسكال ريمس الخارجي هيبقى اقرب للفيمر، فيقولوا عليه ده فيمورال سيرفس، لكن هنا بلفيك من جوه. ما فيهوش كلام كتير. نيجي بقى للبادي اللي هو عليه كلام كتير بقى. البادي ليه بوستيرو بوردر كونتينوس اباف مع البوستيرو بوردر اوف ذا الياك بارت. من اول هنا انا دخلت على الاسكيام في نص اللور مارجن بتاع النوتش ده. النوتش ده اسمه جريتر ساتيك نوتش. اكمل ادي البوستيرو بوردر اوف ذا اسكيام، هيوريني هنا شوكه اسمها اسكال سباين. اسمها ايه؟ اسكال سباين. الاسكال سباين دي بتفصل الجريتر ساتيك نوتش اللي هو ده عن نوتش اصغر اسمه ايه؟ ليسر ساتيك نوتش اللي هي الاسكال ايه؟ اسكال سباين. وده اللي انا عايز اعرفه من البوستيرو بوردر بتاع البادي اوف ذا اسكيام. اوكي؟ بعد كده بقى هنتكلم على ان الاسكيام ده هنا اهو هيبقى فيه عامل تيبروستي. كل ده اسمه اسكال تيبروستي. الاسكال تيبروستي دون متقسم بالعرض بترانسفيرس ريدج الى مربع فوق. المربع ده اسمه upper quadrangular area of the ischial tuberosity، ومثلث تحت اللي هو ده المنطقه دي lower triangular. يبقى انا عندي upper quadrangular و lower ايه triangular. ايه اللي فصل الاثنين عن بعض؟ transverse ridge. نيجي في الكوادرانجولار اللي فوق ونتقسم obliquely بخط مايل كده الى upper lateral، واتاكدت ان ده upper lateral لان كده lateral acetabulum is lateral، وده upper lateral، وهنا lower ايه medial. العكس upper lateral و lower medial parts of the upper quadrangular area. لكن اللور triangular مقسوم vertically الى lateral وميديال. برضو عرفت ازاي ان ده lateral؟ عشان ناحيه الاسيتابيلم، والناحيه الثانيه هتبقى ايه medial. هنا في عضلات ماسكه وهنا في عضلات ماسكه وهنا في عضلات ماسكه، لكن هنا لا. اللور ميديال part of the lower triangular area دي هي اللي بنقعد عليها، مفيش muscle attached هنا.
لكن بقيه الاسكال تيوبروستي بيدي ماسل ايه؟ ماسل اتاتش. عرفنا بقى ان في الاسكيم اسكال تيوبروستي واسكال سباين، والاسكال سباين مقسمه لي تفصل ما بين جريتر وليسر سياتيك نوتشز. جريتر وليسر ايه؟ سياتيك نوتشز. الحته دي من الباك اوف ذا اسكيم بيبقى فيه عصب جاي من جوه البلفس وجاي نايم على العظمه دي، هنعرفه بعدين. لكن هنا الباك اوف اسكيم فيه نيرف اسمه سياتيك، وده اضخم نيرف في جسم الانسان، اعرض نيرف. وبين السياتيك وبين العظمه هنا بيبقى فيه نيرف صغير، هنعرفه لما ناخد حاجه اسمها الجلوتيال ريجون. كده خلصنا الاسكيال بارت، وندخل بعد كده في الفيديو اللي جاي على البيوبيك بارت. شكرا، نشوفكم في الفيديو اللي جاي. هنكمل الهيب بون في الفيديو دون بالعظمه اللي فاضله اللي هي البيوبيك بارت. البيوبيك بارت اللي هو الجزء ده بيشارك في تكوين الاستابيلم بجزء صغير اسمه lower and anterior fifths of the acetabulum تبع البيوبيك بارت. وكمان البيوبيك بارت بيشارك في الباوندريز اوف ذا obturator foramen. زي ما اتفقنا الثلاث عظمات بيقابلوا بعض هنا وبينهم واي شيب هايلاين كارتلج، وده بيقفل بعد سن البيوبرتي، يعني ممكن يوصل لغايه 15 سنه وهو موجود. لو الهيب بون دي بتاع الطفل قبل سن ال 15 يبقى ليها 3 قطع منفصلين، لكن بعد كده هم تبتدي انها تلحم مع بعضها ويتوقف النمو بتاعها. طيب البيوبيك بارت بقى ليها كام جزء؟ فاكرين الاسكال بارت كان بادي وريمس واحد، بادي واسكال ريمس، لكن في هنا في البيوبيك اللي انا ماسكه ده بادي، وده انفيريور بيوبيك ريمس رايح يقابل الاسكال ريمس، وده سوبيرو بيوبيك ريمس رايح يقابل الالياك بارت، وبينهم الاميننس ده اللي اسمه اليو بيوبيك اميننس اللي انتهى عنده الالياك بارت وابتدى البيوبيك. نمسك السوبيرو بيوبيك ريمس الاول. السوبيرو بيوبيك ريمس ده ليه 3 اسطح. السطح الفوقاني ده مثلث زي ما انتم شايفين. السطح ده المثلث اسمه بيكتينيال سيرفس. اسمه ايه؟ بيكتينيال سيرفس. وده بيمتد بالايبكس بتاعه لغايه تيوبريكل هنعرفها دلوقتي اسمها بيوبيك تيوبريكل، لغايه الاميننس اللي شفناه اليو بيوبيك اميننس. هذا البيكتينيال سيرفس طبعا عشان عضله بنفس الاسم. البوستيرور بوردر بتاعه بيكتينيال لاين، ده اسمه بيكتينيال لاين، يبقى ده بيكتينيال سيرفس وراه بيكتينيال لاين. السيرفس الثاني من جوه اسمه بيلفيك سيرفس. السيرفس الثالث من قدام هنا وتحت اسمه اوبتيوريتور. تحت السوبيرو بيوبيك ريمس هنا في كانال او في جروف الاول اسمها اوبتوريتور جروف، ولما يجي الاوبتوريتور فورامين ده نقفله ممبرين، بنسيب الابر بوردر بتاعه ما يقفلش الممبرين توتالي، لان في نيرف وارتري بيجوا من جوه هنا ويخرجوا تحت السوبيرو بيوبيك ريمس في الكانال دي. طيب هنا على العظم يبقى ايه؟ جروف. لما احط الممبرين تحته كانال، ممر من بره من جوه لبره عشان اوبتوريتور فيسل ونيرف يعدي. يبقى انا السوبيرو بيوبيك ريمس ليه كام سيرفيس اهو؟ بيكتينيال من تحت هنا وقدام اسمه ايه؟ اوبتيوريتور، مكان صباعي اهو اوبتيوريتور اللي هو ده، وجوه هنلاقي بلفيك. طب اللاين ده سميناه ايه؟ بين البيكتينيال وبين البلفيك سيرفيسز هنلاقي لاين اسمه بيكتينيال لاين. اوكي؟ طيب البورد ده اسمه ايه؟ يقول لي ده اسمه اوبتيوريتور عشان تحتيه الفيسلز والنيرفز هيوصلوا. يبقى ده السوبيرو بيوبيك ريمس يا جماعه بالثلاثه سيرفيسز بتوعه، واللاين المهم ده اللي اسمه بيكتينيال لاين. نيجي للبودي. بودي اوف بيوبيك بون ليها 3 سيرفيسز برضه، اللي هم السيرفيس ده لما اركب الفيمر هيبقى قريب من الفيمر فهنسميه فيمورال، العكس من جوه بلفيك. والسيرفيس الثالث هو ده سيمفيزيال. ليه؟ لانه بيركب مع الاذر هيب بون ويعملوا سيمفيس بيوبس بينهم وبين بعض. الاوتر سيرفيس اوف ذا بودي اوف بيوبيك بون رف عشان في ماسل اتاتشمنت، لكن هنا سموث عشان في يورينري بلادر هتبقى موجوده هنا، وده مش موضوعنا دلوقتي، انا يهمني من بره. الابر بوردر اوف ذا بودي اوف بيوبيك بون هنا هيبقى فيه كريست. كريست ده اللاترال اند بتاعه تيوبريكل اسمه بيوبيك تيوبريكل، يبقى بيوبيك كريست وبيوبيك تيوبريكل. اوكي؟ ده الابر بوردر بتاع البودي اوف بيوبيك بون. وبعد كده بقى هنقول ان في 3 عضلات هتمسك هنا، هو نعرفها بعدين العضلات اللي هتمسك هنا. ونيجي بعد كده هو نقول تحت البودي هيطلع مين؟ الانفيريور بيوبيك ريمس اللي رايح يتحد مع الاسكال ريمس ويعملوا مع بعض كونجوينت. كونجوينت يعني متحد. كونجوينت ريمس اللي هو
كونجوينت اسكيو بيوبيك ريمس، وده بيشارك مع الاسكيام في تكوين الباوندريز بتاعت هذا الفورامين. الفورامين ده اسمه اوبتوريتور فورامين، بيبقى موستلي مقفول بممبرين اكسبت المنطقه اللي تحت الاوبتوريتور كانال، بتبقى الممبرين مش واصل وقافل، لان في ممر، في مخرج عن طريقه الاوبتوريتور فيسل ونيرف بتعدي لبره. هتروح فين بعدين نعرف. طيب كده احنا خلصنا البيوبيك بون باجزائها، السوبيرو ريمس بودي والانفيرو بيوبيك ريمس، واتكلمنا على كل جزء على حده. نيجي بعد كده هو بقى ونشوف يا ترى العظمه دي يمين ولا شمال. عايز اسال نفسي 3 اسئله. اولا فين فوق من تحت؟ تقول لي فوق في ايليا كريست، وتحت في فورامين، يبقى كده فوق وكده تحت. طب في اللاترال من ميديال؟ تقول لي لاترالي الحفره دي اللي هنوصفها دلوقتي دي متجهه لاترالي وداونورد. اوكي، متجهه لاترالي وداونورد عشان الفيمر اللي تحت، هي كده الطبيعي بتاعها، فهي دايركتد لاترالي وداونورد. اوكي، طيب يبقى دي كده لاترال وكده فوق، فاضل قدام من ورا. كده قدام قلنا عشان الانتيرو والانفيرو، انتيرو سوبيريور وانتيرو انفيرو اليك سباين في مسافه بينهم، لكن من ورا التو سباينز قريبين من بعض، وده قلت فرق مش واضح قوي. اوضح فرق هو ده، ان على الانر سيرفيس اوف ذا الياك بارت الالياك فوسا قدام، والحته دي الريجولار الياك تيبروستي واوريكولار سيرفيس وبلفيك بارت هنا هو، كل ده ورا، واضح الفرق في الشكل بين هنا وهنا. نزود عليهم بقى الاسكال سباين ده ورا في البوستيريور، لانه موجود في البوستيريور بوردر بتاع الاسكال، ده اسكال سباين، والنوتش اللي فوقيه جريتر ساتيك نوتش، والنوتش اللي تحتيه ليسر ساتيك نوتش. يبقى كده انا عرفت ان كده فوق كده تحت، وبعدين قلت ان كده ميديال وكده لاترال، وقلت ان في الميديال كده قدام وكده ورا، يبقى دي رايت، ما تركبش غير الرايت هيب رايت هيب بول. اخر حاجه هنشوفها اللي هي الاستابيلم، وجوه الاستابيلم هنلاقي هنا هو في هلال، جزء سموث سيرفيس، هحاول اخططه لكم كده علشان تشوفوه، اسمه ليونيت سيرفيس، اللي هو ده ليونيت سيرفيس. ليونيت سيرفيس مش دايره كامله، عامل زي الهلال، عشان كده ليون يعني هلال، فده اسمه ليونيت سيرفيس. والسنتر بتاع الاستابيلم رف، اسمها استابيلر فوس، والحته اللي ناقصه هنا هو نوتش، اسمه استابيلر نوتش. 3 كلمات عن الاستابيلم، ان هو جواه في سموث سيرفيس عشان يركب عليه الهيد اوف فيمر، واسمه ليونيت سيرفيس، وفي الوسط استابيلر فوسا، وده استابيلر نوتش، وده استابيلر نوتش. اوكي، والاستابلم كمان هو المكان اللي بيتقابل فيه ال3 عظمات بتوع الهيب بون بواي شيب هايلاين كارتلج عشان النمو، عشان تكبر يعني. كده خلصنا الهيب بون، ونشوفكم في فيديو تاني مع عظمة تانية ان شاء الله.